السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم الغزولات ديالي؟ ان شاء الله تكونوا في افضل الاحوال. اليوم جبت لكم فيديو جديد، وصفه للتسمين وكتحيد فقر الدم، كتحيد السخفه. المهم فنه بزاف اصلا الحلبه، سبحان الله العظيم، راه دعا عليها الرسول صلى الله عليه وسلم، مذكوره عندنا حتى في الدين ديالنا. الحلبه شي حاجه زوينه بزاف والفوائد ديالها عظيمه ولا تقدر بثمن. المهم البنات الطريقه راها واضحه في الفيديو. انا دابا بغيت نقول لكم، حيت الفيديو اللي راه قصير، نستغل الفرصه انني نقول لكم شحال كان فيا وشحال ولا فيا والفوائد ديالها. غنقول لكم دابا كلشي. تبعوا الفيديو للاخير، ما تزابيوش كاع، ما تحيدوا حتى شي مرحله. المهم انا هنا راه عندي 2 معالق ديال الحلبه كبارين درتهم، غنديرهم مع 2 كيسان د الماء، غنديرهم فوق البوطه يغلاو حتى يولي الماء ديالهم قوي. منين غنطفي البوطه غادي ندير عليها واحد الغلاقه وغنخليها حتى تبرد. المهم هذه هي الطريقه ديالها وانتم تشوفوها. خلوني دابا نعاود لكم ونقول لكم كيفاش. قلت لكم البنات هاد الوصفه هذه كنت درتها في شهير قبل من رمضان، ودرتها حتى في رمضان نيت كملتها في رمضان. شهير قبل من رمضان كانت فيا 56 في الوزن. عرفتي كنت انا العظم ديالي ثقيل، يعني واخا كنغلط، ولا واخا زعما كنكون ضعيفه، ولكن كيبقى الوزن ديالي ديما طالع. ولا شي الوزن ديالي كتقولي لا ما يمكنش هاد الفورمه مع هاد الوزن، فهمتيني؟ كنكون ضعيفه وانا وازنه في الميزان. خاصني حتى نوصل لواحد الوزن معين، مثلا غنوصل كدا و80، يلاه كتبان فيا شويه رانا غير طبزت شويه، ولكن ماشي داك غليظه. قلت لكم البنات، سميتو هاد الوصفه اللي كنت درتها في شهير قبل من رمضان. كانت فيا 56. كنشرب كاس قبل من الماكله وكاس ورا الماكله. لا نص كاس قبل من الماكله ونص كاس ورا الماكله، قبل كل وجبه، يعني فطور غدا كسكروط عشاء. يعني كديري هاد الكميه هذه كدوز لكم النهار كله. غتشرب ولا كثروا منها، دوبلوا الكميه، لا ما قداتكمش دوبلوا الكميه. كنشرب نص كاس قبل من الماكله ونص كاس ورا الماكله. تصوروا معايا غير كنفطر كيجيني المود ديال الجوع، تما فين خصك تستغلي الفرصه وتاكلي مزيان. تما يعني شوفي ديري خبيز، حرفي ديري اللي كان المهم كلي اللي كان، بقاي غير تاكلي النهار كله وانتي كتاكلي. ومع الحركه طبعا، ما تخليوش الحركه، حاولوا ديروا السكوات ولا ديروا شي رياضه معينه في الدار، غير شي حركات واحد ربع ساعه على الاقل في الدار، يعني باش ما تكونش عندكم الكرش وتبقاو غير جالسين الماكله والنعاس. راكم عارفين كتولي خميره، ما كتوليش عاوتاني غليظه، كتولي هذاك الكرش مطرطره وداك الشيء. والسكوات اصلا كيعاونكم باش تخرجوا العضله النائمه، وباش تولي عندكم هذيك اللي عارفينها. المهم الا كنتو باغيين نهضر لكم في شي فيديو طويل على الحركات ديال السكوات نديرهم لكم، نحط لكم التصاور. الا بغيتو نهضر لكم على كيفاش تخرجوا العضله النائمه، بغيتو ندير لكم مشروبات ديال الغلظ، باش ندير لكم في البلاي ليست اللي هي قوائم التشغيل. رانا عندي قوائم تشغيل، دخلوا لهم غتلقاو مكتوبين قوائم تشغيل، غتشوفوهم غتلقاو كل حاجه وديالها، يعني بلاصه الكيك بوحدو، بلاصه الطبخ المالح بوحدو. المهم الا بغيتو رانا ندير لكم ان شاء الله بلاي ليست غير ديال الوصفات ديال التسمين، نبقى نحطهم لكم ان شاء الله في القناه ديالي. داكشي اللي مجرباه انا شخصيا غادي نبقى نحطو لكم ان شاء الله، كيفاش تغلاضيت، كيفاش اكتسبت وزن، كيفاش حيد ليا فقر الدم، كيفاش ما بقاتش فيا السخفه. المعده حتى هي كانت قاتلاني. كي قلت لكم الوصفه هذا العام الفايت، وهاد العام هذا هاد الشهر هذا، هاد الوصفه دابا اللي مصوره لكم راه يلاه درتها. على قبل اش درتها؟ حيت انا الحمد لله باقا مكتسبه الوزن ديالي. هاد الوصفه هذه درتها على قبل المعده، كنشرب 4 كاس قبل ورا الماكله. سبحان الله كنحس بالجوع، كنولي كناكل مع صافي شدتني المعده، مبقيت لا كناكل حتى شي حاجه. صافي وليت كناكل الحمد لله والشكر لله، وحيدت لي السخفه وشحال من حاجه. والله زعما هاد الوصفه هذه زوينه بزاف. حاجه منين ديروا داك نص كاس قبل من الماكله ورا الماكله ضروري ديروا فيه السكر. اللي ما كيشربش السكر يدير العسل، اللي عنده العسل العادي يديرها، اللي ما عندوش يدير العسل الحر. المهم اللي متوفر عندكم ديروه. شربوا الوصفه وقولوا بسم الله، وديروا يقينكم في الله بانكم راه ان شاء الله غتتشافاو من فقر الدم ومن كل شيء. المهم ما تبخليش عليا بلايك للفيديو للتشجيع، وخليو لي شي تعليق زوين الا جربتوا الوصفه ان شاء الله. وما تنسوش تشتركوا في القناه، تفعلوا الجرس ضروري باش اي فيديو حطيتو يوصلكم باذن الله. وخليو لي كومونتير، انا كنوصيكم خليو
لي تعليقات الا بغيتوا وصفات اخرى للتسمين. ان شاء الله بغيتوا شي وصفات اخرى من اي حاجه طلبوها مني في التعليقات، وان شاء الله نحضر معكم اي حاجه في المستطاع باذن الله. وما تنساوش هاد الوصفه هذه راه كتغلظ بزاف، تشوفي راسك وصلتي الوزن اللي بغيتي صافي حبسي. وحاجه مهمه انكم فاش يجيكم الجوع استغلوا الفرصه وكلوا، ماشي نتيا ملهيه مع الشقه ولا ملهيه مع الدراسه ولا مع شي حاجه وتخلي الماكله، لا حسيتي بمعدتك راه غيجيك واحد الجوع شديد شديد جدا، غتحسي بواحد الجوع قاصح. صافي ديك الساعه كما قلت لكم عندك غير خبيز حرفي كولي وبالصحه والراحه، وان شاء الله توصلوا للوزن اللي بغيتو باذن الله. ومرحبا بكم في القناه مره